واحد قال لي وليت نبغي الحراك فيه المدامات. قال لي على بالك علاش حنا ما هرسناش البلاد؟ parce que خرجوا الزل، راك فاهم، راه خسازيني problème تاع بتيخ، راك فاهم. l'Algérie خصها حنان، على بالك، هذا مكان.